Oh my God, it has another bell. Oh my God. Guys, guess what? من اغرب الحسابات الحساب ديال صوفيا كليتن، فيه كتبان لنا واحد البنت اللي الخدمة ديالها هي مربيه. واحد النهار غتعيط عليها واحد الكليانه وغتقول لها اجي وقابلي ليا ولادي. بطبيعة الحال البنت غتمشي للدار. Oh my God, it has another bell. Oh my God. Guys. The TV just literally turned itself off by itself. ولكن غتكتشف بلي انه ما كاينش اطفال، بل مجرد دمى اللي شكل ديالها غريب. بطبيعة الحال البنت غتقول يمكن هادو الالعاب ديال الدراري، ولكن ما غتلقاش الدراري، بل مجرد دمى اللي غريبة الشكل. البنت فكرات حتى عيات وقررت انها تكمل هاد النهار وما تبقاش ترجع لهاد الدار. ولكن مع مرور الوقت غتبدا تحس بشي حوايج اللي غرابين بزاف وماشي طبيعيين، بحال ان الدمى ولات كتحرك من بلاصتها، وغيبقى هادشي مستمر. من بعد صوفيا غتقرر انها Guys, I'm babysitting and I just found the creepiest thing. Look at this. What is that? Oh my God. No, but what is it? It's so creepy. It's freaking me out. Is this real hair? Oh my God. And look. من بعد صوفيا كليتن حطت واحد الفيديو، وهذا غيكون اخر فيديو ليها. Max, can you come down, please? Max! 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 ومن بعدها ما بقاتش بانت. هذا البلان غينتشر بزاف وفي مواقع التواصل الاجتماعي، ولحد الان باقي السر حتى شي واحد محلو. كنتمنى هاد الفيديو هذا يكون عجبكم. ما تنساوش تخليو معاكم واحد like وتابوناو في la chaîne، ما تخسروا والو. تهلاو.